عليكم المتتبعين العزاز ديالي، خوتي وخواتاتي. صباحكم مبروك وجمعه مباركه بالصحه والهنا وطول العمر. نشارك معكم الغديوه ديالي. عندي هنايا دجيجه هي متوسطه، عندي هنايا 2 عويدات القرفه، ثم الخرقوم، سكينجبير هانتوما. ايوا كلشي كيعرفوا البنات كنشتاكو غديوتنا. عندي هنايا البزار هي والمليحه والزويته، زيت الزيتون مخلطه ولا بوحدها ولا باش ما كان. عندي هنا البصله، الثومه والربيع. دابا غادي ندوز ندير العطريه ديالي ان شاء الله بالبصله ان شاء الله. عندي البصله هنايا نقطعها رقيقه. رقيقه مشوبه باش كتعطينا ديك الدغيميره. هكا باش نسربي. البصله دغيا كتذوب دابا، دغيا مازال ما عقداش بزاف حتى كتضرب العين عاد كتعقد. ونبقى هكا ونتلاقاو. دابا البنات غادي ندوز ندير العطريه ديالي ان شاء الله. غادي ندير هنايا الزيت، ها هي بسم الله. غندير الخرقوم، غادي ندير سكينجبير، ندير البزار معلقه صغيره، والمليحه راني درت القياس هنا باش ما نبقاش نهز. وغادي ندير الثومه ها هي محكوكه. غادي نخلط بسم الله. غادي نخلط هاد العطريه هكا، ندخلها في هاد الفليليسه، وعاد ندير البصله بسم الله. ندخل فيها العطريه، الملحه والليمون خلاص درتها لها. وكنشكلها رجيلاتها هكا. ونقلبها على صدرها، على صدرها نقلبها. دابا غادي ندوز ندير البصيله. هانتوما هذا الربيع، عدنوس وقزبر، ديروا على جنيب هكا، والبصله البصله باش كتعطي ديك الدغيميره. دابا البنات هانتوما انا شعلت البوطه ها هي، درت البصيله وهذا الشحر. غادي نزيد هاد العويدات ديال القرفه كيعطي واحد النسمه زوينه.
ايوا ونخليها تشحر هاد البصيله، ما نديرلهاش الماء، البصله كتطلق الماء. غادي ندير هاد القطيط الشوا هذا البنات باش كنشويو. كتقبو الدجاجه هكا، كتقبوها باش داك الدم اللي كيكون لداخل حتى كطيب وهو كيخرج، وكطيب من الداخل ما كيبقاش فيها داك الدم، كطيب مزيان. عندي هاد القشيوشات هادو بيضه وقنيصه تنقطعهم من بعد. هادو الجنيحات غنرميهم وغنيق. ايوا غادي نشد عليها ونخليها تشحر البنات. دابا البنات الطويوه تقلات تشحرات، غادي نزيد هاد البيضات وهاد القنيصه هاد الجنيد هما، ونخليها هكا. راني زدت واحد الكاس ديال الماء وغادي نبدا نثقب هادي نثقبها هكا. الدجاجه ملي كنديروا الدجاج يطيب كيتنفخ وكيبدا يخرج، ملي كنثقبوه كيخرج منه داك الدم البنات. ايوا صافي نغطيو عليها ونخليوها طيب ان شاء الله. هانتوما البنات الدجاجه طابت، دهنت لها الزبده واللاموطار، ودابا غادي نوريكم الطويوه. هانتوما الغميره، هانتوما الشحره قاليه، نزيد شويه تقله ايوا صافي ان شاء الله. كنصور بيد ونحرك بيد. الغديوه ديالي البنات ديك الطبله، هانتوما شويه الشلاضه بالخيار والبصله ومطيشه وزويتنات مشرملين، والدجاجه عاوتاني ها هي عليها شويه الزيتون، ليمون مصيار، تبارك الله.